انا اروح ابلغ سيد، اقول له لقيت المجنون بس ما لحقت. سيد الحق، سيد الحق. عبد طنونك، واحد هيك يفوت على المكتب؟ العو سيدي، بس المجرم ركضت وراه ما لحقته. ابني طنون، قلت لك تطلع دوريه، لازم تجيبه لي حالا. صار سيدي، لازم اليوم نجيبه. بس اوقف شويه طنون. نعم سيدي، تفضل. بويا طنون، لازم تسوي لك خطه، يلا تكض. انا هسه عندي شغل، انت خليك وراه وراقبه، وبالليل حتى انا اطلع وياكم. صار سيدي، راح اراقبنا وبالليل نطلع عليه. بس هذا يوم كذول الحكومه يسوي لنا مشكله. بس انا شماني قاعد بالبرد، الحكومة طارد وراي، شوف واحد جاي يراقب بيه. كضيتك الترابز هنا، خل اروح ابلغ سيدي. بالليل خلنا نلم اللي بصواتي شيء. سيدي، الدنيا ظلمت وجيت بشارة وجيت ابلغ. عافيه ابن طنون، جهز السيارات وجهز المعدات، وهسه راح ننطلق. صار سيدي، راح اجهز كل شيء. عافيه عافيه ابن طنون، عافيه ابن طنون. اقول لك طنون، انت وين جايبنا؟ تو انا شفت حنوني. سيدي، انا خافن. ايش مالك تخاف؟ انت شرطي، شلون باكر تحمي الوطن؟ امشي. ايش علمان نسيت ورد. اقول لك طنون، انا هم قمت اخافن. هذا وين صار؟ والله ما ادري بيه. اي وجت. اقول لك طنون، انا بعد ما اتحمل هذا، لوش ما يسوي بينا بعد ما احكي وياه. صدق، اما ذاك هو الوجه نار. اي والله صدق، هذه شنار اشتعلت. مش لي. اخوي مشنا. بس هذا ذاك هو. اي والله ذوك هو، خلينا ننتظره هنا شويه ونروح نكظه. انا خلنا انام، اليوم كله ما نايم. سيدي، والله ما مسوي شيء. ما مسوي شيء؟ كتلنا البرد واحنا ندور عليك، وهسه تقول انت ما مسوي شيء. بس خل اخذك للمركز وشو اسوي بيك. هسه خل نتحمى من البرد، باردة. كأنه موتني. موتتنا، كنا ندور عليك بالسما لقيناك بالقاع. يلا قوم قوم. سيدي، النار والله حلوه. والله النار حلوه واحنا كاتلنا البرد، بس لازم ناخذه ونروح هسه. يا امشي. تعال ودي. امشي. اليوم شو اسوي بيك بالمركز؟ شنو اليوم؟ شوف انا شو اسوي بيك. سيدي، هذا والله ثقيل. اي والله ثقيل. امشي امشي امشي، خلينا ناخذه للمركز واحنا هناك نعلمه. تعال تعال. هلا والله شباب، حياكم الله. انتظروا الحلقة الخامسة الساعة 7 مساء.